يا مساء الخير. معلومات حابه ان انا اقولها لكم في الفيديو النهارده عن الباروكه الطول ال 15 سنتي اللي عملت لكم بيها فيديو امبارح انها نزلت بالوان جديده وبطول جديد. حابه اوضح كام معلومه كده علشان تبقى واضحه كل حاجه قدامكم بالنسبه للباروكه دي. اول حاجه تمنها هو اعلى من الباروكه الطول العادي. ليه؟ لان مساحه الطل بتاعتها اوسع، لان فرق 15 سنتي فهي مساحه الطل اوسع، وكمان طل من ورا، وكل الحاجات دي بتبقى هاند ميد فمعلي سعرها جدا. بس برضو سعرها ما يتقارنش طبعا بالبواريك الشعر الطبيعي. وليه بقول ما تتقارنش بالبواريك الشعر الطبيعي؟ لان البونيه بتاعها ده بينزل بس في بواريك الشعر الطبيعي، هي اللي تلاقي فيها طول من ورا ومن قدام، وشكل الفرق بتاعها اوسع عن الطول العادي اللي كان بينزل مصر. وما قلت لكم انها فرصه ان انتوا تلحقوها، لان ناس كتير كانت ساعتها طلبتها وكانوا عايزين حاجه يكون شكلها طبيعي، شكل الفرق بتاعها طبيعي. المنابت بتاعتها من قدام كان شكلها حلو قوي وما زالت، يعني انا لما شفتها امبارح وصورتها لكم، الصور اللي نزلتها لكم في الفيديو امبارح دي انا من تصويري امبارح من المكان. اول ما لقيتها قلت لازم اصورها لكم، بالذات اللون البني، لان هو مش بني الغامق اللي احنا متعودين عليه، لا درجه بني تدي لمعان للوش حلوه قوي. ف فرصه ان هي لو هتجيبيها، لان معرفش هل هتنزل تاني ولا لا، ولا هتنزل بالثمن ده، ولا هتعلى بعد كده ولا لا، لان هي مش دايما بتنزل مع البواريك الشعر الحراري دي، نادرا لما بتنزل. غير كده ليه بقول لكم فرصه؟ لان البونيه ده بالذات في الشعر الحراري انا قعدت دورت في بواريك في اماكن كتير جدا مش موجود، لا هتلاقي على امازون مثلا بتاع بره، ولا علي بابا، ولا شيئان، مش هتلاقي شكل البونيه اللي هو بتاع الشعر الطبيعي في شعر حراري، فده مش هتلاقيه. فعشان كده بس قلت لكم انها فرصه. فانا حبيت اوضح الكام معلومه الخاصه بالباروكه اللي هي الفرق 15 سنتي، وارد على سؤال برضو جالي انهي افضل، هي ولا الباروكه الطول العادي. الاتنين بيتفرقوا، والاتنين بيرجعوا لورا، والاتنين تقدري تتعاملي معاهم عادي جدا، وبيثبتوا بالدبل فيس بلزق اللي انت عايزاه كله. لكن هي شكل الفرق، شكل المنابت، شكل البنيه بقى، انت عايزه حاجه بقى تلزم من ورا ومن قدام تبقى دي موجوده معاكي. في ناس كانت بتضايق من البوريكي التولي، تقول لك الفرق بتاعها تحس انه الشعر متداخل جواها، كنت اقول لهم لازم تشيلوا من الشعر ده شويه بالملقاط عشان تتظبط. حتى دي لو متداخل شكل التداخل بتاعهم حلو، كأنه شعرك فلافي، انت مغذياه يعني، لا حلوه. فبس انا حبيت ان اقول لكم الكام معلومه دول، عشان يوم ما تيجي تختاروا بين دي او دي تبقوا عارفين انتوا بالظبط بتقدروا تختاروا ايه. وما تنسوش تتابعوني على قناه دودز ويك شوب لو عايز تعرفي كل حاجه عن بوريك الشعر الحراري. واشوفكم الفيديو الجاي على خير، باي باي.